السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا معايا القطيفة اهي اللي انا كنت عاملاها معاكم، كنت عاملة العجينة بتاعتها معاكم، فهي اهي هعمل لها، هحشيها بقى ونعملها مع بعض. بسم الله كده، احشيها بقى بالشكل ده، اتك عليها بالشكل ده، يعني ما تملهاش قوي عشان ما تفتحش منك. ان شاء الله والله العجينة جميلة وطرية، احسن من اللي بتجيبها من بره. هعمل معاكم كام واحدة كده وبعد كده انا هعمل الباقي. انا كنت منزله الفيديو اللي انا عامله فيه العجينه ونزله قبل ده. لو عاوزه بقى مش محشيه برضو ممكن، في ناس ما بتحبهاش محشيه حاجه، تحشيها لحمه ماشي، تحشيها كريمه، اللي انت تحبيه يعني. بس انا بحبها بالمكسرات. كده انا خلصت الكميه اهي، هنقليها بقى. انا مسخنه الزيت كويس، نسمي الله بقى كده ونحط. اقلبها بقى معاكم اهي. بعد ما طلعت ما شاء الله عليها جميله اوي. دلوقتي بقى انا محضره مصفى كده، احط فيها القطايف عشان اسقيها بالشربات. الشربات كان جاهز عندي، ما عملتلهاش يعني، شربات كان موجود عندي، سقيت على طول يعني عشان ما عملتوش معاكم كده اهي. اهي بعد ما خلصت ان شاء الله عليها. افتح لكم بقى واحدة تشوفوها كده مش محشية وواحدة محشية. دي مش محشية هي اهي، مش عاملة ازاي. والتانية هي، رب يكون عجبتكم وبألف هنا وشفا.